Ça va لاباس. واش راك انت؟ Ça va لاباس. اسمع هذاك، اسمع هذا، ça va mon frère. كلش نحي ال commentaire فاصل كلش. هيا OK، هيا OK. دوكا اللي كيديروا كلش هو ال commentaire تاعو، نستعرف بك، هبط كلش في ال commentaire، نحي كلش. خدم عليك انا تما دي هكذا، خدم عليك. نحي فاسي كلش في ال commentaire. هيا OK. نحي كلش، ما تخلي والو في la trace. هيا OK، c'est bon، c'est réglé. صح، c'est réglé، c'est réglé، هيا صح. هيا السلام. صح. Oui، انا معاه، انا supprimé، قلق معاك. Je suis en train de supprimer برك، خرجت دقيقة برك شي حاجة ووليت tout supprimé. D'accord، صح. Parce que المشكل كي ت supprimer يبقى واحد الوقت يبقى في جوجل ومن بعد يروح على جال ال cache، ومروان راه ي supprimer ثاني من جهتي. Supprimer، supprimer هي والاخر تاعها، هي والاخر تاعها، الجماعة اللي ديك تاع اللي كانوا يهضروا ثاني les commentaires، نحي بها ب les commentaires. Justement، لازمني بك شوية وقت، تاخذ بك شوية وقت من la fin de journée تكون فرات خلاص. D'accord، OK، لا لا لا، rapidement، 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 attaquer rapidement، ما دير والو، attaquer rapidement. اه يا OK، دوك. Attaquer rapidement، اللي كيدير دوك مسحها، مسحها دوك، attaquer rapidement. C'est bon، il a compris le message، c'est réglé. اذا هذا ما بعد فهمك، نحيها rapidement. هيا OK، هيا هيا، دوك tout de suite نتلاقاو عشية comme prévu. نتلاقاوكم، bien sûr نتلاقاو، نتلاقاو. على 8، 20. 8 هكذاك، 7، 8 نتلاقاو، صح. هيا OK، اشتغلت صح. راني في البيرو، صح، نحيها دوكا، نحيها. دوك دوك خلاص، انا supprimer مروان، دوك ن supprimer كاع les commentaires. صح. Merci. Ça va خويا، لاباس؟ انت بخير ولا؟ والله ça va، et toi؟ خرجت هذاك الحبيب. خرجت هذا وقلت البلال، قلت البلال حلي الاخر هذاك. خرجتو، طحنا عليه ومشى بالبزاف على les Indonésiens. هذا ما كان. ها خاطر كبير، affaire كبير على بالك. Affaire كبير اه. دخل، كمل كمل، ما تحبش، كمل. هاي très bien، رانا كمل، ما تحبش. دوك نفرحك، وانت ça va شوية؟ اه ça va. مع الخدمة tout marche. اه. هاي. اسمع، الاخر قال لك عطوا له villa cadeau، كتب على مرته ال quatrième في حيدرا. والعلمي عطالو الفيلا، العلمي عطالو الفيلا. عطالو، عطالو. ايه، هنا تاع الشراقة، بصح وين جاي؟ ما فهمتش، est-ce que تاع الشراقة ولا تاع حيدرا؟ تاع حيدرا، تاع حيدرا، تاع حيدرا، تاع الشراقة شاريها من بكري، تاع حيدرا. اه تاع حيدرا، exactement. هي ça va. هي d'accord، وهذاك نقص عليه، مستدر عليه كاع. خلاص يولي حبيبنا. يولي حبيبنا، مستدر عليه كاع. Tu es sûr؟ C'est bon، انت اللي تعرف، قول لي انت. انا اللي قلت لك، انا اللي قلت لك. يا خويا بيش غير حبيبك، غير حبيبي، انا اللي يولي حبيبك يولي حبيبي. ما انت ما تكون تاع التبسه هذه نحيناها من l'affaire برك، بس والله غير عيان. حالك ما تدخلش روحك، تاكسو كاع تاكسو. هيا خلاص، هيا خلاص، هيا OK، هيا ولا en contact، نتلاقاو bientôt. D'accord، OK، صح. هيا، prends soin de toi. صح. الو. واش راك؟ فطورك؟ Ça va لاباس، بخير، ça va رياح. الله رياح، toujours رانا نجرو. Ça va. مش نشوف. ما حبيت نسقسيك برك. Oui. تحت على جال اليوم. شكون اللي منين جبتوا الاخر هذه؟ واش يحوس عليكم الجماعة؟ مش يحوس عليك انت باش تكون على بالك، راك محسوب عليا، راك محسوب عليا، نحي كاع حسابك. شكون جا تعطيني en discrétion، ما تبان ما والو، عطيني شكون اللي مد لكم المعلومة. لازم نتلاقى بك، مش تاع تليفون. تتلاقى بيا، ماذا نوض الطوموبيل تاعك واني في البيرو في الغاية. في الغاية بكره. عندي في الغاية، نوض و démarrer وروح. هيا خلاص، صبر تصار شوية، راني في القبة حاصل في l'embouteillage. معليش، كي تكمل نروح، انا هنا نستناك، انا في البيرو نستناك. خلاص استناني شوية برك، نفري واحد الشغل. نفري شغلك واروح، نتعيطوا بيناتنا ولا نتقسموا الطريق. Voilà، وكان تقاسموا الطريق خير، parce que c'est très important باش نفهمك مليح واش صرا. D'accord، هي d'accord، OK، صح. وين نقدروا نتلاقاو وين؟ نقسموا الطريق باك دوك تطلع لبن عكن ولا انايا ولا نتلاقوا في سعيد حمدين ولا دوك نكمل باك ونطلع للاخر. خلاص، parce que même انا كنت نستنى نتلاقى معاك ونفهمك. D'accord. Parce que وزادوا contactاوني اليوم جماعة. اه والله الجماعة دوك اللي contactاوك اليوم تعطيهم انا بالواحد، وانت تجبد روحك وتخبى كاع البنت كاع ما تبانش. اروح اروح نفهم، اروح اروح نفهم، ماشي تاع تليفون، اروح باش نفهم. هيا d'accord. ضربناهم وخلاص، درنا خدمة بينا. لا دوك نتاو به، دوك نتاو به. اه. دوك نتاو به، نتاو به، نتاو برونو. برونو دار mauvaise publicité في ال journal تاعو، ماشي تاع المروك، publicité هذيك تاع المروك، ماشي تاع الجزائر. ايه، تاع من بوجود publicité داروها. هذاك هو دايرها في التلفزيون كاع تاع المروك، هذاك الوزير تاع المروك ماشي تاع الجزائر. شوفوا ذاك، فهمت، ذاك بولحية مروكي. او رونو. في رونو، هذاك السواق تاع المروك ماشي تاع الجزائر. ايوا. هذاك officiel خويا، ما تكسرش راسك كاع. لا صافي، واش عندك كاع معلومات وانا نزيد نونكيتي ونطيحوا عليهم. هذا ما كان، نعطيك انا واحد، تبعث لي واحد، تبعث لي واحد ندخلوا لداخل، نديروا كاميرا يخدم لهم كيما خدموا لي، يخدم لهم خو، وندخلهم انا اللي، فهمت، يدير nettoyage وهراني صاحبي ويدير nettoyage تاع الحديد. واحد يخدم يومين، يدخلوا زنتارون، يدخلوا زنتارون caméra cachée. قولوا والله تقدر تدخل عندنا، تقدر ديرها لي هكذا. تخدم مالك خو، ما تكسرش راسك، انا ancien tailleur خو. اه يا خو، هادي كنت عاوني فيها بصح تحب نديرها. يا ودي ما تكسرش راسك كاع، نبعث لي واحد يكون في عقلو، ندخلو يخدم يومين، نخلصوه مليح. يعني عندك يومين، عندك 4 ملايين، 5 ملايين، روح خدم، ضرب البالي على روحك ولا واش تضرب، وراك تيتوي وراك تفيزيوني كلش وتربح. ها يا خلا، عندنا ماما ديك الكاميرا. غير الكاميرا تاعك شي حاجة خفيفة ولا خدم. اه يا هكذا عجبتني والله، راك خمم كيما انايا، انا خممت هكذا. حبيت انا parce que نجيبو ديك، حنجيب، حبيت نجيب ديك الكاميرا صغار تاع ستيلوات كيما تاع les films. هادو cachés تم تكاميري. نجيبهم لك بعد، انا عندي، فهمت، انا عندي دوك نجيب لك البوني هذاك، وعندي دوك الخيط الصغار في القالب دوك تاع عندي. ها هي très bien، هذه نديرو عليها réunion في Alger. نديرو عليها قاعده، نديرو عليها قاعدة وفطور، هذه لازم قاعدة وفطور، هذه ما تطلبش اخرى هذيك. اه فطور فطور، بصح انا لازمنا شوية مشروبات، انتم ماشي غير الكازوز واللبن. شرب خويا سامح، شرب على راسك. انا كنت نضرب 5 روج ونص قرعه، كنت كيما شد الفوندام هذا، كيف فوندام. والله يا خويا c'est بدات تبان، بدات تبان، غير وجد لي ما عندك des dossiers، وجد لي parce que انا حنوصي لي، انا عندي des dossiers نديرهم. اسمع، نوجد لك، اسمع، كي ابو نواس كان يشرب هكذا، من بعد قلت له قرعه تاع روس تحدد، قال يا ليتني لو كنت تراب. والله غير يا بالذات والله. ولا هضره قليله. هذا مليح مليح. اسمع، اخوك لا يهضر معاك، انا شو تقول عندي 100 سنة نعرفك، دخلتوني في قصيه في زوج parce que شفتهم les hommes كيما انا. والله كيف كيف يا سي حيدني، والله ما تدخل في الوسط، وحنا والله تعرفنا حنا نحبوا الرجله، والله ما نبعنا بحتى حاجه. والله ما لا برب الدراهم هذول. نقول لك حاجة سامحيني، انا كي شفتك تتعامل مع الزوالي وكذا، قلت والله العظيم هذا الراجل غادي يستاهل، ينعل بوا يصرا واش يحبوا يهدوني، يحبوا يديروا لي، يحبوا يقعروا لي دراهم. قول لك حاجه، والله اللي يدنا لك بزاف ما تعرفنيش، باح بقباحه دراهم خرجان طريق بحب نعيبوا نخسروا عليهم موتور ريبو راسك كاع. هاي ان شاء الله حنا نتحت اليد في اليد زعما كان. نخسر عليه طوموبيل طلع فوق directement، عندي les caméras. حنا l'essentiel نخدموا خدمة professionnelle. كما عبدو، صح لاباس؟ ça va خويا؟ وانت لاباس؟ طبعا بعد نتلاقى معك على الوحدة ولا نتلاقى معك، d'accord؟ اه يا قول لي باش نحكي لك l'affaire هذه، باش قالوا لي لازم تروح عند البشر، قال لك لا كيف؟ لا، هدرت البارح، بعد نلاقيك مع واحد اللي لاباس بيه وكاع ما تكسرش راسك كاع. انا هدرت الاخر، بعد نلاقيك مع واحد طفل، بعد واحد، من بعد تلاقي، على بالي بكلش، على بالي شكون اللي قالب، على بالي بكلش. على بالك. اي والله، باش من بعد نلاقيك، من بعد نتلاقاو انا وياك، نروح خدمة تخدمها، ما تلاقاو انا وياك. c'est quoi exactement؟ c'est quoi؟ واحد déposa plainte. c'est une plainte، c'est une plainte، ما تقلقش. والله ما تقلقش parce que في tribunal واحد l'avocat ما قال لي ما لقيت والو على اسمه. واحد ما تقلقش راسك كاع، ما تقلقش راسك. بعد نتلاقاو على الوحده نتلاقاو في الشغل نتاع بن عكنون، كان نجيب لك واحد نعرفك به، خلاص الهضرة كاع، d'accord؟ اه يا خلاص، ونوري لك كاين واحد ال dossier لازم تقول لي واش باش. اه d'accord، OK. الوحده نتلاقاو، ما تقلقش راسك. على بالي السمانه الجاية روح، على بالي بكلش، ما تقلقش راسك، على بالي بكلش. اه يا خلاص، اه merci، à tout à l'heure، 1:30 ان شاء الله، مع السلامه.